السلام عليكم ورحمة الله. تحدثنا في الحلقة السابقة عن النظريات الاستراتيجية الغربية التي فهمها أردوغان جيدا قبل أن يقدم نفسه كبديل محافظ ومتدين أو من الفئة التي سميت بالإسلاميين الجدد، ويكون مقبولا للغرب ليحكم بلدا مهما جدا مثل تركيا بدلا من العلمانيين القوميين والماسون الموالين للغرب وإسرائيل. اليوم سأتحدث بتفاصيل أكثر ونرى كيف طبق هذا السياسي الصاعد خطته عمليا وبذكاء نادر، وكيف تمكن من إعادة كتابة تاريخ تركيا والمنطقة بالرغم من انتباه أعدائه ومحاولاتهم لإسقاطه. كيف سحب أردوغان البساط من تحت الجيش؟ لما وصل أردوغان إلى الحكم لم يكن خصمه فقط هو الأحزاب المعارضة كما هو الحال في أي دولة ديمقراطية يتنافس فيها السياسيين عبر الصناديق ويتصارعون عبر إلقاء الخطب والتصريحات، ولم يكن خصمه أيضا المحافل الماسونية السرية فقط وشبكاتها التجارية والإعلامية. الخصم الأهم كان الجيش، وهو لسوء الحظ أحد أقوى جيوش العالم، عدد أفراده 670 ألف، وهو ثاني أكبر جيش في حلف الناتو بعد الجيش الأمريكي نفسه، ويحتل الرتبة 15 عالميا في الإنفاق العسكري. ستجدون في المصادر رابطة لمقال يسرد عشرات المحطات من الصراع بين أردوغان والجيش، وكيف تمكن هذا الرجل بدهائه من الفوز بهذه المعركة. وفيما يلي أهم هذه المحطات: بعد 5 شهور فقط على وصول حزب العدالة والتنمية للحكم، الجيش يصدر أول بيان يشدد على ضرورة حماية مبادئ العلمانية، لأن أردوغان عين رئيس برلمان له زوجة محجبة، وبعد 3 شهور أخرى وافق البرلمان على إصلاحات تاريخية للحد من نفوذ الجيش في السياسة. وكانت ذريعة أردوغان هي الاستجابة لمتطلبات الاتحاد الأوروبي من أجل الانضمام، وهذه برأيي كانت من أذكى ضربات أردوغان طوال حكمه، فهو يضرب الغرب والجيش والمعارضة العلمانية ببعضهم. لم ينتهي عام 2003 حتى تم إلغاء سرية نشاطات مجلس الأمن القومي الذي يسيطر عليه ضباط الجيش. الجيش صبر على أردوغان 2.5 سنين ثم انفجر، ودعا إلى احتجاجات علمانية ضخمة مستغلا مقتل قاضي علماني على يد محامي إسلامي، وأردوغان انتقد تدخل الجيش. في أبريل 2007 الجيش يهدد حزب العدالة والتنمية بالانقلاب، العلمانيون يحشدون أنصارهم في مظاهرات ضخمة، وبعد شهرين الحكومة اكتشفت أول مخطط انقلابي وتم إسقاطه. الجيش نفى المؤامرة، وعلى مدى سنة تقريبا تم اعتقال العشرات من المتورطين وكله بالقانون. بمنتصف 2009 الصحافة تكشف خطة انقلاب أخرى والجيش ينفي، ثم كشفت خطة لاغتيال نائب أردوغان، وأردوغان كان يستخدم شعرة معاوية دائما، فلما يقترب الحبل من رقبته يخرج للإعلام ويتحدث لساعات طويلة عن الديمقراطية والحقوق والشرعية، وأنصاره ينزلون للشوارع، ثم يهدئ الشارع ويعلن أنه علاقته بالجيش على ما يرام ويصافح الضباط أمام الكاميرات. ببداية 2010 كشفت الصحافة خطة انقلاب كانت مدبرة في 2003، يعني من أول سنة للحكم، وكانت تتضمن سلسلة تفجيرات وعمليات إرهابية. ووجد أردوغان فرصة جديدة لاعتقال وتسريح العشرات من أعدائه، وفرصة أخرى أيضا لتعيين ضباط موالين له. لاحظوا كيف كان يستغل كل محاولة انقلاب بانقلاب مضاد يقوم به ضدهم. في نفس السنة رقى أردوغان مستشاره الشاب حقان فيدان ليصبح رئيسا للمخابرات. كان حقان بالبداية ضابط في الجيش، ورسالته للدكتوراه كانت عن تعزيز الدور المخابراتي الإقليمي لبلاده. قال عن أردوغان بعد 2 سنين للصحفيين: إنه حافظ أسراري، إنه حافظ أسرار الدولة. وبالفعل كان الرجل الأمين في هذا المنصب المهم. في 2011 محاولة جديدة للانقلاب وتسريح وسجن ضباط كبار بالجيش والمخابرات. في 2012 وصلت قوة أردوغان إلى درجة محاكمة الضباط المتقاعدين الذين قاموا بالانقلابات السابقة منذ عام 1980. في هذه الفترة كانت هناك تقريبا كل شهر موجة محاكمات واعتقالات وتسريحات لمئات الضباط الانقلابيين القدماء والجدد معا، وكان من المهم بث المحاكمات المهينة لهم على التلفزيون حتى يشعر الشعب بالعزة ويحتشد وراء الرئيس القوي. في عام 2013 ممكن نقول أن أردوغان تمكن أخيرا من احتواء الجيش. البرلمان عدل قانون صادر من بعد الانقلاب الأول على مندرس يسمح للجيش بحماية العلمانية، وصار دور الجيش ينص على الدفاع عن المواطنين ضد التهديدات الخارجية بدلا من صيانة الجمهورية التركية وحمايتها. وفورا أجرى أردوغان تعديلات كبيرة في القيادة وعين الجنرالات الموالين له في المناصب العليا. النتيجة ظهرت بنفس السنة لما دعت المعارضة لمظاهرات حاشدة لإسقاط أردوغان بحجة اكتشاف فساد في الحكومة ومحاولة بين قوسين أسلمة الدولة. لكن الجيش لأول مرة في تاريخ تركيا يصدر بيانا يقول أنه لن يتدخل في السياسة،
وبالفعل كانت الشوارع على مدى شهور مليئة بالمظاهرات ولكن دون جدوى. المعارضة هنا وجدت نفسها لأول مرة بلا سند قوي، وانتهت بذلك حقبة سوداء من تاريخ العسكر. في 2014 تمت محاكمة الجنرال المتقاعد كنعان إيفرين وعمره 96 سنة لأنه قاد الانقلاب العسكري عام 1980 وشنق مندريس، والأتراك كانوا يتابعون المحاكمة ويذرفون دموع الفرح كيف مد الله في عمر هذا الطاغية حتى يذوق الذل قبل أن يموت، وبالقانون طبعا. وبنفس الوقت أفرج القضاء عن عشرات الضباط لعدم توفر أدلة على تورطهم بالانقلاب على أردوغان. في 2015 تم تعيين الجنرال خالوسي أكار رئيسا لأركان الجيش، وأوميت دوندار قائدا للجيش الأول، كلاهما مواليان لأردوغان، وصار معظم القادة الكبار من خارج إطار العلمانية المتطرفة. ربما يظن البعض هنا أن الرئيس القوي سيرتاح في قصوره بعد كل هذه الإنجازات كما يفعل الحكام العرب، لكن في يوليو تموز 2016 خرجت أقوى محاولة انقلاب عسكري ضد أردوغان، وبتوفيق إلهي أولا، ثم بولاء الضباط الذين نجح في وضعهم على قيادة الجيش والمخابرات، وأيضا بنزول الآلاف للشوارع بدلا من الخوف كما كان يحدث في الانقلابات الأربعة السابقة. فشلت المحاولة، بل منحت أردوغان أكبر فرصة للقضاء على كل خصومه، فعزل واعتقل الآلاف، وكما يقول المثل: الضربة التي لا تقتلك تقويك. اليوم صار معظم الجيش والمخابرات وراء الرئيس، ولم يبقى للمعارضة سوى الخطب والإعلام وصناديق الانتخابات كما في أي دولة ديمقراطية. والطريف هنا أن أعداء أردوغان لم يعودوا هم العلمانيين كما كانوا منذ عصر أتاتورك، بل جاء الاختراق هذه المرة من حلفاء سابقين ومتدينين للأسف، وهم جماعة فتح الله جولن الداعية الصوفي المقيم في أمريكا. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz onun hüzünlendiğini görünce dudaklarından şu ilahi mesajlar döküldü. La tahzen innallâhe ma'ana. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir dedi. Kardeşlerim, sevgili yavrular, bize gelen emir son derece açıktır. Festakim kema ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. إصلاحات أردوغان في المجتمع. سنرى الآن كيف كان أردوغان يقوم بإصلاحات أخرى فيما يتعلق بالحياة اليومية للناس. أردوغان حاول أن يحرك المجتمع باتجاه هويته الإسلامية منذ توليه لمنصب عمدة إسطنبول، وحتى قبل أن يؤسس حزبه. من التسعينات بذل كل جهده لإغلاق أكبر عدد ممكن من نوادي القمار والخمارات وبيوت الدعارة، وقدم معونات للمميسات اللاتي يرغبن بالتخلي عن الدعارة والبحث عن فرصة لحياة كريمة. كما تجرأ أردوغان على الدعوة إلى صلاة الاستسقاء في جميع مساجد إسطنبول، وثار العلمانيون ضده بعد هذه الدعوة. أما محاولات تعديل القوانين العلمانية فبدأت تقريبا بعد سنتين من وصول حزب أردوغان للحكم. في 2004 اقترح في البرلمان تجريم العلاقات الجنسية خارج الزواج وحظر الدعارة، وفورا انتفض العلمانيون، وقال له الاتحاد الأوروبي: ما في أي دولة في أوروبا تجرم الخيانة الزوجية. تصوروا، يعني هذا يعتبر تخلفا عندهم. بالأحرى الخيانة حق من حقوق الإنسان. كما قلنا، كان أردوغان بحاجة ماسة لاكتساب المزيد من الشرعية عبر الانضمام للاتحاد الأوروبي، فسحب هذا الاقتراح وأجل إصلاحاته حتى يتمكن أكثر من الحكم. ذكرت سابقا أنه عام 2010 شهد انكشاف خطة انقلاب سابقة، ووجد أردوغان فرصة جديدة لاعتقال وتسريح العشرات من أعدائه، وكانت هذه بداية رجحان كفة النفوذ لصالح أردوغان. بنفس السنة بدأت الإصلاحات الاجتماعية والقانونية تظهر أكثر فأكثر. مثلا الحجاب كان ممنوعا بالقانون في المؤسسات التعليمية والحكومية منذ عقود كما ذكرت سابقا. وفي 2010 بدأ رفع الحظر أولا في الجامعات، ثم في المؤسسات الحكومية في 2013، ثم في المدارس الثانوية في 2014، ثم في سلك الشرطة في 2016، وأخيرا في الجيش نفسه الذي كان هو حامي العلمانية المتطرفة، وكان هذا في 2017. قناة TRT العربية هي قناة رسمية حكومية افتتحت في 2010، وأنا أذكر جيدا أيامها الأولى لما كانت قناة ترفيهية في غاية الإسفاف والتعري. اليوم تكاد تكون قناة محافظة جدا، والأمر نفسه ينطبق على معظم وسائل الإعلام الحكومية في تركيا بالرغم من الانتقادات اللاذعة من العلمانيين. بعد قطع العلاقات مع إسرائيل في 2011 شن الإعلام الغربي حملة ممنهجة ضد أردوغان، وبدا واضحا من وقتها أن ورقته احترقت تماما في الغرب ولم يعد مما
مما يسمى بالإسلاميين الجدد الذين كان الغرب يريد تصعيدهم والتحالف معهم. بنفس الوقت كان هو قد امتلك الكثير من مفاصل القوة ضد العلمانيين، فلم يعد يخشى المضي قدما في إصلاحاته. في 2011 أيضا التقيت في مهرجان الأفلام الوثائقية بمخرج تركي أنتج فيلما وثائقيا يفضح الماسونية ومؤامراتها ضد العثمانيين. لما سألته كيف تمكن من إخراج فيلم بهذه الجرأة وهو يعيش في تركيا، قال لي هذا كان زمان، لكن الآن صار بالإمكان نقد الماسون وفضحهم في تركيا طالما حزب العدالة والتنمية هو الحاكم. هذه ليست مسألة عابرة أو سهلة. نقد الماسونية في تركيا يعني نقد الأساس الذي قامت عليه الجمهورية نفسها. في 2013 وبعد جدل طويل نجح أردوغان عبر البرلمان بإصدار قانون حظر بيع الخمور في الليل، وكذلك قرب المدارس والمساجد، ومنع الدعاية لها في الإعلام. وعلى الفور طبل الإعلام الغربي وزمر كثيرا وهو يتحدث عما يسمى بأسلمة أردوغان للدولة. تمكن الحزب أيضا من مضاعفة الضرائب على الخمور لتقليص تجارتها. وفي 2015 ألغي مهرجان سنوي للخمر في مدينة أضنة، وقال أردوغان سنجعل لبن العيران هو المشروب الوطني وليس الخمر. وأكيد الإعلام العلماني انتفض فورا. في 2013 رئيس حزب الشعب الجمهوري حزب أتاتورك قال إنه نوايا أردوغان الحقيقية هي إنهاء الاختلاط في التعليم كله، وهذا يعتبر مؤامرة خطيرة لديهم طبعا. في 2014 تم إدخال مناهج التربية الدينية الإسلامية في المدارس الحكومية، ولما احتج العلمانيون قال عصمت يلمز وزير التعليم الموالي لأردوغان إن القانون يأتي استجابة للمطالب الشعبية، فردوا عليه بأن الحكومة هي التي تقود هذه المطالب بدلا من الاستجابة لها فقط. يعني حكومة العدالة والتنمية هي التي لديها خطة لتربية الجيل على الدين والتدين. وعلى مدى سنوات تمكن أنصار أردوغان من تعديل الكثير من المناهج وإدخال مفاهيم الجهاد والاستشهاد في سبيل الله تحت مسميات الدفاع عن الوطن، ثم التخلص من وجهة النظر الأوروبية في مقررات التاريخ وحقوق الإنسان، واعتماد مصادر التاريخ الإسلامي، وإدراج اللغة العثمانية أيضا كمادة إلزامية. وزير التعليم تجرأ لاحقا على التصريح بأن نظرية التطور الداروينية لم تثبت صحتها علميا ويجب استبعادها. وفي سنة 2014 وحدها فقط افتتح أردوغان 73 مدرسة من مدارس الأئمة والخطباء التي أغلقها العلمانيون في التسعينات، والصحافة العلمانية كانت تنوح كل يوم. في 2015 عين أردوغان المحافظ إسماعيل قهرمان رئيسا للبرلمان. هذا الرجل كان وزيرا للثقافة في عهد أربكان لفترة قصيرة قبل الانقلاب، ولم يخجل من القول بأنه يجب أن تحذف كلمة العلمانية من الدستور ويكون دستورا دينيا تتم فيه الإشارة إلى الله بكل جرأة. هذا التصريح يعتبر قنبلة نووية في تركيا، ومع ذلك أصبح رئيسا للبرلمان الذي يقر التعديلات والقوانين في عهد أردوغان. وأيضا في 2015 21 نائبة محجبة دخلوا للبرلمان بالحجاب لأول مرة، من بينهن روضة قاوقجي أخت مروة قاوقجي التي سحبوا منها الجنسية لأنها قامت بنفس الخطوة عام 1990 كما قلنا. أما مروة فعادت في 2017 إلى بلدها واستعادت جنسيتها وصارت أستاذة جامعية، بل عينها أردوغان سفيرة لتركيا في ماليزيا. مديرية الشؤون الدينية المعروفة باسم ديانيت التي أسسها أتاتورك عام 1920 لتنظيم الخدمات الدينية بإدارة علمانية، يعني مثل وزارات الأوقاف لدينا نحن العرب، تمكن أردوغان أخيرا من وضع هذه المؤسسة تحت سلطته المباشرة كرئيس، وصار مديرها يشارك في المناسبات العامة بجانب أردوغان. وكل فترة تصدر هذه المديرية فتاوى وقرارات جديدة وتتغلغل في المدارس الحكومية مستقوية بأردوغان نفسه رغم غضب العلمانيين. في 2016 كشف أردوغان بكل صراحة أنه خلال ترأسه لمجلس الوزراء ذات مرة قال للوزراء إننا سنعمل على إنشاء جيل يعرف دينه، وأدى كلامه هذا ببعضهم إلى الجنون طبعا، وأنه لا يحق له أن يقول هذا. فدافع عن نفسه وقال إن الحكومة ستقدم نفس الخدمات للمتدينين ولغير المتدينين بالتساوي، وأنها ما زالت تخدم حتى من يشتمها. ولاحظوا هنا صراحة أردوغان في أنه لديه خطة لزيادة تدين المجتمع وليس فقط منح حرية التدين. ولاحظوا أيضا ازدواجية العلمانيين الذين لم يجدوا مشكلة في محاربة الحكومة للدين والتدين منذ أيام أتاتورك، وهم يصرون على أنه لا يحق للحكومة التدخل في الدين لما يكون التوجه معاكسا. سأضع لكم بالأسفل رابط لتقرير نشره موقع الجزيرة في عام 2016 يتحدث فيه بعض الأتراك علنا عن رفضهم للعلمانية بصراحة. هذا الرفض كان سيعرضهم للعقوبة قبل حكم أردوغان. منذ 2017 أصبح بإمكان الشرطة الوطنية محاكمة العلمانيين المتطرفين الذين يسيئون للإسلام ولو على الإنترنت.
من الأمثلة المشهورة محاكمة موسيقي اسمه فاضل ساي بعدما سخر من الأذان على تويتر، وطبعا انتفض الكثيرون في الغرب للتنديد بما يسمى قمع حرية التعبير. في السنة نفسها ألزمت الحكومة المدارس المنشأة حديثا بتخصيص غرف للصلاة، وتجرأ بعض المسؤولين في إدارات التعليم على اصطحاب التلاميذ أيضا إلى المساجد. وأيضا في 2017 وصل عدد الأغاني التي حضرها التلفزيون الحكومي عن البث لأسباب أخلاقية وسياسية خلال عام واحد فقط إلى 202، منها أغاني تعود لمغنين مشهورين في البلد. وعدة تقارير ناقدة في الإعلام الغربي تعرضت لهذا القمع حسب وصفها. أخيرا قبل الانتخابات الرئاسية المبكرة في 2018 نشرت صحيفة يني شفق تقريرا عن التدخل الأمريكي في الانتخابات ودعم المعارضة العلمانية، وقالت بصراحة أن المعارضة تنتظر الأوامر من القيادة الماسونية لتحديد اسم مرشحها. وأيضا فتحت ملف الدعم الأمريكي للمعارضة في انتخابات 2014، وسأترك لكم الرابط في الأسفل. وبعد شهر تقريبا من الانتخابات الرئاسية والتي كرست النظام الرئاسي ونجح فيها أردوغان وصارت معظم السلطات في يده، عاد أردوغان لفتح سيرة الدعارة وقال بكل صراحة أمام نواب البرلمان من مؤيدين ومعارضين: أعتقد أنه سيكون من المناسب جدا أن نناقش مرة أخرى قضية الدعارة، لأن مجتمعنا في موقف مختلف فيما يتعلق بالقيم الأخلاقية. وقال أيضا: لقد اتخذنا خطوة في هذه القضية تمشيا مع مطالب الاتحاد الأوروبي، لكننا ارتكبنا خطأ. كان يقصد التراجع عن الاقتراح في 2004. وطبعا العلمانيين ما سكتوا وقالوا خلال نفس الجلسة إنه لا يحق للبرلمان أن يناقش القضايا المتعلقة بخصوصية الأشخاص. هذه كلها مجرد أمثلة، وهناك صراع شبه يومي بين أردوغان وحزبه وبين العلمانيين في الداخل والغرب في الخارج، وكأن عاصمة الخلافة العثمانية صارت بلدا كافرا وجاء اليوم رئيس مسلم ليؤسلمه. لكن في النهاية كما قلنا نفد صبرهم عليه. في تموز 2016 تعرض لأخطر محاولة انقلاب في تاريخ تركيا، لكن لطف الله أولا وإخلاص الضباط الذين عينهم ونزول الآلاف للشوارع، وأيضا صمود أردوغان شخصيا وإصراره على عدم الهرب إلى جزيرة يونانية مجاورة كما كان يتمنى خصومه، كل هذا ساعد على إسقاط المحاولة خلال ليلة واحدة فقط. منذ الساعة الأولى لمحاولة الانقلاب وصفت السفارة الأمريكية في أنقرة ما يحدث بأنه انتفاضة تركية، والإعلام الغربي كله بقي متحفزا. أما القنوات العربية التابعة للطواغيت والثورات المضادة أو المتصهينة والمحسوبة على التيار اليميني المتشدد وليس الغرب فقط، فكلها بدأت تحتفل وتنشر الأكاذيب الصريحة مثل طلب أردوغان اللجوء وهروبه من البلد. كل عام وأنتم بخير. ليلة سقوط الحاكم التركي الطاغية رجب طيب أردوغان. ثم كشفت التحقيقات خلال أيام أن هناك طائرتين أقلعتا من قاعدة أنجرليك الأمريكية التابعة للناتو في تركيا لتزويد طائرات 2016 بالوقود أثناء الانقلاب. وحاول قائد القاعدة طلب اللجوء إلى أمريكا لكنها رفضت حتى لا تتورط. ثم اعترف قائد منطقة هاتاي العسكرية بأنه التخطيط بدأ منذ 3 أشهر في قاعدة أنجرليك بحضور ضباط أمريكيين، وظهرت مؤشرات على علم روسيا وإيران بالأمر، وأنهم بدأوا بالتخطيط لسيناريوهات مستقبل سوريا بعد إسقاط أردوغان. في اليوم التالي وحتى قبل ما يتهم أي أحد أمريكا صرح وزير الخارجية الأمريكي جون كيري بأنه لا علاقة له بالانقلاب، ثم هدد بتوتر العلاقات لو اتهموا أمريكا. كاد المريب يقول خذوني. وبعدها توالت التصريحات الغربية مثل السيل وهي تطالب أردوغان باحترام حقوق الإنسان وعدم التوسع في اعتقال خصومه من جماعة جولن. يعني بدلا من تهنئته بسلامة البلاد من الفوضى والانقلاب على الحكومة المنتخبة ديمقراطيا، سارعوا لإدانته وتهديده من اللحظة الأولى. وقالت له فرنسا بشكل علني: أنت ما عندك شك على بياض لقمع معارضيك، وكأنها تقول هؤلاء جماعتنا فلا نسمح لك باعتقالهم. طبعا أردوغان لم يكترث وشن أكبر حملة اعتقالات وتسريحات تحت تأييد شعبي غير مسبوق، وما زالت أمريكا ترفض تسليم جولن حتى الآن. بالمناسبة الانقلاب كان يتضمن خطة اغتيال أردوغان أو اعتقاله، والتفاصيل وردت في أكثر من لقاء وفيلم وثائقي موجود على يوتيوب. وحتى الكثير من خصوم أردوغان مؤمنون بحجم المؤامرة ويعلمون أنها ليست خدعة ولا مبالغات. محاولات اغتيال هذا الرجل بدأت منذ أيام عمله كعمدة لإسطنبول، وكتاب قصة زعيم الذي أشرت له سابقا يذكر بعض التفاصيل المبكرة، لكنه لطف الإله أولا ثم استماتة أصدقائه المخلصين لحمايته إلى درجة دخولهم معه السجن حتى يحموه هناك. وأخبرني صديق تركي نقلا عن والد زوجته الذي يعمل مستشارا لأردوغان أنه نجا من 200 محاولة اغتيال، وهذا كان قبل سنوات وقبل الانقلاب. على الأقل زاد هذا العدد بمحاولة أخرى إضافية وربما محاولات أخرى لا أعرفها وكشفتها المخابرات. بقي أن نتحدث الآن عن علاقة تركيا بإسرائيل وكيف حاول أردوغان أيضا أن يغير في هذه المعادلة الصعبة. بما أن هذا الموضوع حساس وبده شوية تركيز، نغير هذا المكان ونكمل الحلقة.
أردوغان وإسرائيل من حليف إلى عدو. سأسرد فيما يلي موجزا سريعا للعلاقات مع إسرائيل. قلنا في السابق أن أردوغان عندما وصل إلى السلطة كانت تركيا من أهم حلفاء هذا الكيان الغاصب في المنطقة كلها. تعاون استخباراتي، مناورات عسكرية مشتركة سنويا، تصنيع عسكري متبادل، علاقات دبلوماسية رفيعة، تبادل تجاري ضخم إلى آخره. وقلنا أن أردوغان أدرك من البداية أنه لن يصل للسلطة ما لم يحافظ على هذه العلاقة بل ويكرسها، فحاول جاهدا أن يقدم المزيد من التطمينات للغرب عبر توطيد هذه العلاقة. استمر هذا الوضع تقريبا سنتين فقط دون مناقصات. في 2004 اغتال الصهاينة زعيم حماس الشيخ أحمد ياسين، فنددت تركيا بالعملية. هذا الوضع أرعب الصهاينة والغرب والعلمانيين في تركيا معا، وما زال أردوغان تحت التجربة، فسارع إلى زيارة إسرائيل في العام التالي وصافح شارون لامتصاص الغضب. وفي 2007 ذهب الرئيس الإسرائيلي شمعون بيرس إلى أنقرة والتقى الرئيس عبد الله جول، لكن لما شن الصهاينة حربا جديدة على غزة في 2008 انتهز أردوغان الفرصة ووصف الحرب بالإرهاب المدعو من الدولة، وكان هذا تقريبا أول تصريح صادم للإسرائيليين. وخرجت أيضا مظاهرات حاشدة في تركيا ضد إسرائيل. في بداية 2009 وخلال منتدى دافوس في سويسرا حدثت المعركة الكلامية الشهيرة بين أردوغان وبيرس. أردوغان وبخ الرئيس الإسرائيلي أمام كاميرات العالم وانسحب من الجلسة اعتراضا على عدم توزيع الوقت بالتساوي ومنحه الفرصة ليفضح جرائم إسرائيل، وبدأ مسلسل تدهور العلاقات. في نفس السنة حضرت تركيا للمرة الأولى مشاركة إسرائيل في المناورات العسكرية السنوية المستمرة منذ عقود، وأنتجت تركيا عدة برامج ومسلسلات تدين الصهاينة أو تظهر حربا مخابراتية بين الطرفين، واحتجت إسرائيل رسميا. في بداية 2010 قام خالد مشعل بزيارة رسمية إلى تركيا وجن جنون الصهاينة، وأعلنت إسرائيل أن حماس أنشأت مقرات في تركيا للتجنيد والتخطيط، وبالتوازي انفتح المجال في تركيا أمام الدعم الشعبي لغزة وتدفقت الأموال. ثم أعلنت تركيا أنها سترسل أسطول الحرية إلى غزة لكسر الحصار، وأعتقد أنها محاولة من أردوغان للتحرش بالصهاينة كي يقطع العلاقة بهم نهائيا، لأن إسرائيل أعلنت من البداية أنها ستقمع أي محاولة لكسر الحصار. أردوغان تجاهل التهديد وانطلق الأسطول، ووقعت إسرائيل كما يبدو لي في الفخ، وقتلت 9 ناشطين كانوا على متن السفن. وفورا استدعى أردوغان السفير الإسرائيلي وبدأ يبتز إسرائيل، اشترط الاعتذار والتعويض عن كل شهيد تركي، وصار لأول مرة هناك ثأر ودم بين تركيا والصهاينة، مع أن المعارضة العلمانية انتقدت أردوغان ونددت بقراره حول خفض العلاقات مع إسرائيل، لكنها كانت مضطرة للوقوف وراءه ضد الصهاينة طالما أصبحت كرامة الوطن والقومية التركية على المحك. وهكذا صارت لدى أردوغان المبررات الكافية ليتجرأ ويأمر بتعليق التعاون العسكري مع إسرائيل نهائيا. وبعد عدة أشهر طرد السفير الإسرائيلي وقطع العلاقات كلها. في 2012 شنت إسرائيل حربا جديدة على غزة، ووجد أردوغان نفسه حرا ليقول ما يشاء طالما أن إسرائيل لم تعتذر ولم تدفع تعويضات عن قتل ناشطين سلميين أتراك. وصرنا نسمع كل بضعة أيام تقريبا تصريحات من أردوغان ووزير الخارجية أحمد داوود أوغلو عن إسرائيل الإرهابية وقتلة الأطفال، حتى وصف الصهيونية بأنها جريمة ضد الإنسانية وهذا خط أحمر. ثم وسع أردوغان الدائرة وصار ينتقد أوروبا وعنصريتها والإسلاموفوبيا. أوباما وزعماء آخرون طلبوا منه مرارا أن يصالح إسرائيل ولم يرضخ. في النهاية اتصل نتنياهو بأردوغان في مارس 2013 واعتذر منه شخصيا ووعده بدفع التعويضات. بعد 5 شهور تقريبا تم تسريب تصريح لأردوغان يتهم فيه إسرائيل بأنها كانت وراء انقلاب السيسي على الإخوان وعاد التوتر، لكن أردوغان كان مضطرا للدخول بمفاوضات التطبيع طالما نتنياهو اعتذر، وهكذا حتى عادت العلاقات جزئيا في 2016. لكن لم يعد أردوغان كما كان، ولم يقبل بأن يسير على خطى أربكان بعد أن تمكن من السلطة نسبيا، ولو أن جزءا كبيرا من الجيش كان لا يزال علمانيا. فلم يترك أردوغان أي فرصة لانتقاد إسرائيل، وفي هذا العام اتهم إسرائيل بأنها دولة إرهابية وتنفذ إبادة جماعية، ثم طرد السفير الإسرائيلي مرة أخرى وتبادل الاتهامات مع نتنياهو. ولما أعلن الرئيس الأمريكي ترامب نقل السفارة للقدس كان هو أول زعيم مسلم يتحرك، وعقد مؤتمرا لمنظمة التعاون الإسلامي، بينما كان زعماء عرب يتآمرون مع اليهودي جاريد كوشنر صهر ترامب لتمرير ما سمي بصفقة القرن. من جهة أخرى خصوم أردوغان يسلطون الضوء على تطور العلاقات التجارية والسياحية بين تركيا وإسرائيل في 2010 وبداية 2011، لكنها توقفت عن الصعود بعد ذلك، كما تم تعليق التعاون العسكري منذ ذلك الوقت. المعروف أن أردوغان لا يسيطر على كل مفاصل بلده، ولا يستطيع استغلال موقفه السياسي من إسرائيل كرئيس للإضرار باقتصاد البلد، والمعارضة تتفرج، خصوصا أن التبادل التجاري فيه مصلحة متبادلة أصلا. لذلك هو يناور في المساحة المتاحة له ويحدث انقلابا دستوريا في بلاده لم يتجرأ عليه مندرس ولم ينجح فيه أربكان.
بما أن كل ما قلته الآن لا يقنع الكثير من العرب الكارهين لأردوغان على طول الخط، فسأعود لأفصل الحديث في هذه النقطة بالحلقة المقبلة إن شاء الله. أثناء عملي على المونتاج للحلقة صارت مشادة كلامية لطيفة بين أردوغان ونتنياهو، مع أنها ليست الوحيدة وربما لن تكون الأخيرة، لكن مهم جدا أن نتوقف عندها ونؤرشفها. أردوغان كان يلقي خطابا أمام اجتماع لوقف شباب تركيا في اسطنبول، وبدون مناسبة قال لهم أن اليهود بإسرائيل يقومون بركل الناس وهم على الأرض، ويعتدون ليس فقط على الرجال بل على النساء والأطفال، لكننا كمسلمين سنواجه اليهود، وإذا كانت لديهم الشجاعة لمواجهتنا سنلقنهم درسا. طبعا هذا كلام في غاية الخطورة، ليس لأنه يتحدث عن إسرائيل كدولة وعن حقوق الفلسطينيين كشعب، بل عن اليهود والمسلمين. فورا رد عليه نتنياهو عبر تويتر واتهمه بتهمة خطيرة، وهي أنه معادل للسامية. طبعا كما تعرفون هذه التهمة هي أخطر تهمة ممكن تطلق على شخص اليوم على وجه الأرض، هي أخطر من الإرهاب نفسه. وقال أيضا نتنياهو أن أردوغان يعاني من هاجس الشعب الإسرائيلي، لأنه يعرف ما معنى الجيش الأخلاقي وما هي الديمقراطية، وهذا بمقابل جيش يرتكب مجزرة بحق الأكراد ويحتل أجزاء من قبرص، يعني يقصد الجيش التركي. وأيضا أردوغان لم يسكت وألقى خطاب جماهيري في اليوم التالي، سنشاهد معا هذا الجزء منه. اليوم خرج رئيس الوزراء الإسرائيلي المستاء من دعمنا للمظلومين والضحايا في فلسطين، وهاجم تركيا بأحط الألفاظ والافتراءات. ماذا قال هذا المدعو نتنياهو؟ هل تعلمون؟ إنه يتهمنا باحتلال قبرص وقتل النساء والأطفال. أعتقد أنها زلة لسان، وكأنه أراد أن يقول بأن إسرائيل التي تحتل الأراضي الفلسطينية قتلت بالقنابل وبمختلف الأسلحة عشرات الآلاف من النساء والأطفال والأبرياء في فلسطين من مختلف الأعمار أمام أنظار العالم. نتنياهو، لقد طرقت الباب الخطأ. أردوغان هو صوت المظلومين وأنت صوت الظالمين. أنتم تمارسون إرهاب الدولة. هذه الاتهامات تناسبك أنت وليس أردوغان. بعد كل هذا اسمحوا لي أختم بطرح الأسئلة المهمة التي يدور حولها الجدل والاختلاف في رؤيتنا لأردوغان. هل كان الغرب بالفعل يريد إحلال الإسلاميين الجدد، إذا صحت هذه التسمية، على هرم السلطة في المنطقة؟ وهل أردوغان نفسه هو النموذج الذي يريدونه بالفعل؟ ولماذا دعم الغرب أردوغان ليصل إلى الحكم ثم أصبح يعاديه؟ هناك احتمالات وسيناريوهات لابد من التوقف عندها. سأؤجل كل هذا إلى الحلقة المقبلة إن شاء الله. أرجو فقط أن لا يجتزئ أحد كلامي ولا أي جملة مما أقول في هذه الحلقات كلها، فالتصور الكامل والشامل يستدعي مشاهدة المراجعات كلها. إذا وجدتم الفائدة في هذه الحلقة وفي أي حلقة أخرى فلا تنسوا الاشتراك والمشاركة. شكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.